السلام عليكم ومبروك عيدكم، الله يدخل عليكم بالصحة وطول العمر ان شاء الله. وباش ما تمنيتو المتتبعين ديالي خارج الوطن وداخل الوطن، وكنبغيكم بزاف بزاف، والله يعمر ربي يفرحكم في هذا العيد هذا. خرجت انا والعائلة ديالي للرباط. الساحة هادي هي واش هاد الحمام هادو كنلعب معاهم، عجبوني هاد الحمام هادو. تا هو الرباط كيف ما كتشوفوا. كتعرفوا بمناسبة العيد الانسان كيخرج شوية. هذا هو الضريح، هاد الباب ديال الضريح كاين في هاد الحمام هنا، كيجيو لدوك البلاصة كتخشاو تما كاين في الحمام تما ديما كيكون. وهذا هو الدخلة ديال الضريح كما تشوفوا. تبارك الله كانت الاجواء رائعة والناس مخرجين وليداتهم نهار العيد. وهذا هو الضريح، كان هذاك النهار الضريح مسدود ما فاتحينش باش ندخلوا فين متوفي الملك ديالنا. تما ملي كيكون مفتوح كندخلو كنشوفو تما، اما سادينو داك النهار اللي مشيت فيه كان مسدود. هذا هو كيف ما تتشوفوا نتوما، هذا هو الضريح هنا. وتبارك الله نهار العيد الناس كيبغيو يخرجوا وليداتهم يساريوهم شوية، مع مساكن نتوما عندهم غير داك العطلة اللي جاتهم، ديك العطلة ديال رمضان، العطلة ديال العيد الصغير، ديك 3 ايام الانسان يخرج وليداتو ويساريهم شوية حتى هما كيقنطوا. وبالنسبة للضريح حتى هو زوين، كنمشيو ليه الناس تما كاين. هانتوما واحد الشلاله صغيرة هنايا، هذا هو الضريح ديال الصومعه. تبارك الله الناس ما شاء الله كان عامر هذاك النهار، مطرطق بزاف. ايوا خديت واحد الصورة هنا في هذا الضريح نتوما. وهاد الجهة كطلع على الجنب ديال الضريح كتخرج هما كتشوفوا هذاك المسرح. تبارك الله الخضريه ما شاء الله، واحد المنظر جميل. من كطل من جهة الضريح كطلع على واحد المنظر رائع. فين كاين هذاك المسرح، شوف تبارك الله الكازو ما شاء الله، والربيع كي داير تبارك الله، والخضريه ما شاء الله. الدنيا الدراري كيلعبوا، جابوا وليداتهم مساكن كيلعبوهم تما، كيلعبوا الدراري. شوف الربيع كي داير ما شاء الله. كتعرفوا بان هذا فصل الربيع. على منظر يا سلام، ما كانش هاد الخضوريه تبقى ديما، كنكرههاش انا، كنموت على الطبيعة. الخضوريه زوينة. وكنسلم عليكم يا المتتبعين ديالي خارج الوطن وداخل الوطن، كنبغيكم بزاف بزاف. ودائما كنقول اي بلاصة مشيت ليها نشاركها معكم، حيت نتوما راه كان المتتبعين ديالي عزاز عزاز بزاف، راكم عزاز. وكنقول دائما دائما كنقول الجديد الجديد الجديد، دائما كنبغي نوريكم الجديد دائما. وكنبغي ننزل لكم الفيديوهات بزاف بزاف. في اي مدينة كنمشي كندير فيديو وكنزلهم للمتتبعين ديالي. وهانتوما كتشوفوا المتتبعين دابا هذه هي الطريقة ديال البلاصة هاد الجهة اللي نوريكم. هاد الطله هي اللي كطلع على المسرح هنا. Profiter على واحد المنظر ما شاء الله تبارك الله. صراحة عجبني بزاف. كنجي لتما كنطلع مرة كنطلع لهاد جهة الضريح، وكنجي لهاد الجهة نيت فين كاين ال gazon، تما كنجلس، كيكون واحد الهدوء، واحد الراحة التامة في هاد الطبيعة هذه كتشوفوا. والحمد لله هذا العيد هذا كيتجمعوا الحباب وكنمشيو عند العائلات، نحيو صله الرحم مع بعضياتنا. ودائما اي عيد كيكونوا فيه الاجواء رائعة كتكون. وشوفوا تبارك الله غير دابا هذا العيد هذا، شوفوا الناس ما شاء الله الدنيا عامرة، ما كتكونش عامرة بزاف، قليل رباط، ولكن في الاعياد كتكون الناس بالكثرة في الرباط، لان الناس كلها خارجه، مخرجين وليداتهم كيساريوهم حتى هما يا، كتكون واحد الفرحة كبيرة بزاف بزاف. ونكمل معكم هانتوما الطبيعة كتشوفوا، يا سلام يا سلام على واحد الجو، يا سلام. هانتوما كيطلع على مارينا هاد الطبيعة هذه كتطلع على مارينا، حتى مارينا راه زوينة بزاف بزاف، حتى هي كنمشي ليها مارينا. هانتوما شوفوا الاتجاه هذا من هنايا، شو تبارك الله شحال عامرة الدنيا، واو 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 واو, واو. هانتوما شوفوا الاجواء شحال عامرة ما شاء الله، فرحانين الدراري وليداتهم، الرجالة خارجين مع عيالاتهم، خارجين وليداتهم، الانسان خرج ويتسارى شوية، فوج على راسو، كنقولوا حنا ما يبقاش غير جالس في الدار. شوفوا تبارك الله الدراري كيلعبوا فرحانين بزاف بزاف. شتي هانتوما، عرفتي والله ما نكذب عليكم الا راسي طاخ، عرفتي داك النهار طلعت فيه هو عامر مطرطق طرطق بزاف، عرفتي ما جيت حتى الراس ديالي غادي يتفرع عليا، ولكن فوجت صراحة مع العائلة ديالنا والحباب. شوفوا تبارك الله هذه هو داك مارينا كيف تشوفوها نتوما، هذه مارينا كورنيش هذا. الناس تبارك الله كاين هاد الكورنيش هذا ما بينه وبين مارينا كيف ما تشوفوا، كيقطع الانسان بالفلوكه، اللي بغى يقطع بالفلوكه كيقطع المارينا من الكورنيش، كتقطع مارينا حتى هو. ها انت دابا هو البحر، هو هذا، هاد الفلوكات هادو هما اتجاه ديال الكورنيش نتاع مارينا. ها هو هادوك العمارات اللي من ليها هما هي مارينا، ومن هاد الفلوكه هادو كاين منهم كنقطعوا من الرباط، كنقطعوا لسلا بواحد الفلوكه من هاد الاتجاه هذا اللي كتشوفوا دابا، هو هذا كيقطعوا ماشي غالي، 3 دراهم باش كتقطع، وكتجي واحد الراكبه في هذيك الفلوكه كتبغي تقطع، يا سلام زوينة. هانتوما شوفوا الكورنيش اللي وريتكم، ها هو هذا، وهذا كاين هنا نيت، شوف الدراري تبارك الله كيلعبوا، وهذا واحد ال bateau كاين في الكورنيش، ها هو شي ال bateau رائع، وفي واحد القهوة لداخل، فيه لداخل قهوة زوين. جا تما في الشارع، عفوا جا في الكورنيش. تبارك الله ما شاء الله كبير. وهذه هي القهوة كما تتشوفوا، هي هذه. وهذا هو البحر. ترى تبارك الله كيتصوروا ما شاء الله عليهم، الله يحفظهم لوالديهم والله يسهل عليهم حتى هما تبارك الله، والله ينجحهم كيف ما تيجيبهم والديهم يفرحوهم، الله يفرح حتى والديهم. وهذا البحر ما شاء الله هادئ هذيك اتجاه سلا، وهذا الاتجاه هذا اللي من هنا دا الاخر هذاك هو الرباط. كاين البحر ما بين الرباط وما بين سلا تما كاين. بارك الله الاجواء ما شاء الله، كيعجبني بحر الدراري تبارك الله كيتبحروا ما شاء الله عليهم، الله يحفظهم لوالديهم. هاد واحد السيد كيصيد بالصناره، ها هو. يلا يلا جبت طيارتك، يلا. عاد صوري مال عاد. ورانا ما كنعوم كاين 1 سنتيمتر باش نعوم. والله علاش جبتك. وديروا j'aime وديروا abonner وضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد، وبارطاجيو مع الحباب. والى اللقاء في الفيديو الجاي ان شاء الله.